صباح الخير. حاليا الساعة 4 الفجر، وتجي تختار أول شي تسوي تختار الباص. عندك هواي باصات، بس أنا بالعادة أخذ هذا الباص، والباص يصير حسب الطلعة، ولكن أنا على طول أطلع خارج، فهذا الباص تقريبا إلي. هذا التروز مو خلينا نقول ال single على قولة العراق، واكو كهرباء، اكو هذا الصغار، حتى اكو هذا الثمان ركاب. عندك هواي باصات، يعني اكو مال سفر، اكو مال داخل المدينة. تمام، بسم الله، خلينا نشوف هذا التروزمو XL، هذا يجي 2020، 2020. العضوية وهاي الداخل مالته، هذا يجي تقريبا 52 مقعد. هذا الباص 52 مقعد يجي. بصراحة بين ال single والتك، خلينا نقول هذاك افضل. والله انا هواي سايقين هسه، ولكن هذا ثقيل ثقيل بالمشي، تحسه بالطلعة من okay، يعني على الاوتوبان من تمشي 100 وتثبت السرعة يمشي، ما عنده اي مشكلة، ولكن بالطلعة يعني صعب، ثقيل ثقيل كلش ثقيل. هذاك لا.